سلام متن هولنا فتوات بيت سب سماي ميديا نساعت زي زوردنا يوم أنا ومعبالتات إنه مساناتهم بقدامنت أب هاجر السودان مثلا لسدتنيات تجارو جورجا بزتفدر حدا حوي 12 مثلا لأقدو مسنبرت أقاتلهم أب هاجر السودان كل الجداري في زركب مثلا لسدتنيات تجارو استفدر حدا جبارع كاب حدا قليل جدات وطاي قبل عليه هو تسب جدات يبتحن أب حد مثلا لزنبر نبرت كان زمن طريقة جنام ولبوم كم استعاذ تجليد ظلام بس بار حول على 10 خنتال سليت على 10 حمشت خنتال مشلا حنت موتر سايكل حنت جاري حدا أدقي حدا كفتن مود نبرت كزان تقاتلهم من بريوم استعاذ لهم 12 مرحت سدراب كبيت صقم وداهم كم زلوا ما تحبيروا لهم نزم وجنات حاجزنا متخاب محبر تجارو السودان جنفر قداريف متحابر كوميتي تتعايشوا أبزح زروان علاو كم زقبر كابت محبر زبط حني حبريتا يملا ختيب الكاب غازنيا مدهاني قدي زرخبني حبريتا مقورجا بسنك حد كوينا السودان كاب استفلالي كابيتات استمزابل تجارو زعقبلو قد مروعن شوعات عمتات استتعايشه مع غوبي كم زخونه تحبيروا لهم أبزورحي طرح 3 حدقات تبارحوي أب مع غوبي سدتنيات تجارو السودان كم زقاطمه يفلت يوم بخالي حبريتا نسراوت شعبية عديمو نابت انت تقراي زوفر بالتقنام حزي سراوت تقراي كاب تقراي يوتا كبل جمير لهم امباسادر دينا مفتي منقست ارترا كاب غزاتات إثيوبيا سراوت كوتزم محبرسم عالم تغطك قبر بمبال ابو مربب حبريتا هورن ريفيو دحر متحفو سراوت ارترا بي كامزل بزملكات بي بي سي حتو تا تغريب اللولا نسو نزك ملسن كالو نساتهم زحزوا غزات بعلاتهم يفلت يوميلو اتا امباسادر نتم غزاتات بشبوم كيت عصب بزرزر نمزرا بازجي خبيديو إذا صنح نجاريو عبز درجة زي بزعبو يفلتو يوم مبال يحيش لهم علم لغات كالات تتابعت سوا مسلاتن مرخب بوزحانن بزعبات تساتفو سراويت إيرتراب تجمعو كينات تجراي أو قلني حيلتات مكل خالي إثيوبيا تسلفو من بارك قالحا متصنحاني فلاتو أبتوان نفنيا منستر قدراتو تايز نور امباسادر دينا مفتي زركوهم سوى سلطان منقست إثيوبيا وتدرات إيرتراب تخويناتي ساتفو علو زبل بحالا مسارت آلبو بموال بترقاقام كنتسقو تساميعم يوم بي بي سي نتقدم قبل سراويت إيرتراب إثيوبيا كمزيل لمزراو بمدقاس امباسادر دينا دوب إثيوبيا سجيرام ديوم آتيوم قبل حاتيتو ويوم نسوك ملس كالو دما مدفع اللو زنبرا قدايو متاون موزان اللو بزي درجة مرأي حيشيلو توسخ بي بي سي نتا امباسادر سراويت إيرترا معس كم زاتون أيونت كوابيتات كم زحزن كنتصر زكال انتخوينو أبز توكسلو عندما أبال قوام كوميتي قدرات وصاباي توكل تزب زخون امباسادر دينا مفتقن سراويت إيرترا أيونت كوابيتات كم زحزن زرزر يتوكب عيدلين أزو يخبيدي بزعبا زرزر ستاستيكس نغاري بلين لهم كابتكالات تتاوسوا مسلاتن علماو تكالات زوزو صبصابات كم زملختو وغنا سراويت إيرتران فيدرال منقسر مدقاف أبا تقراي توافيروم أبتنا كل تعمد كوينات قبنات كوينات حاوسو سفيح قصد سبا مسلات كم زفتزمو يحبرون أبتغوينات تساتفهم كم زنبرات أني حزامنا من قستي ارترادما نازخ ستات قبنات كوينات ساي قبلونيو معربوين هاقراتن استفلالي على موتكالاتن دما إيرترا سراويتا كاب تقراي كتسحب تدقاقامي يصوعو نيرام منقست إيرترا قن سراويتو أبلالا وقزات كم زركب يزموقت كوينات تقراي كابك عزقبرو على البريتوريا كاب حايلتات مكل خالي إثيوبيا وزازغون حايلتات كاب كل التقراي كوتسو أسفيرو يوم بفلاي أب نيروبي استفرما وعلا فزازمات سند حايلتات إيرتران عطوات محران كاب تقراي كوتسو أب سمع كم استبت حيذكر قون دم حايلتات تقراي عدقوم كفتحونا محبر السبك تنبرون زبل يركبهم دحري مفرامة وعل سلام سمز تقراي سراويت إيرترا بسمين معرابن سمين مبرعان تقراي عدوات محراد ما بسفح قزات معراب تقراين كوابيتات تسلمتن زحزوهم كوابيتات جويا من مزبالن كالوت قفعتاتن كم زغاد صلب بتدقاقام كخصوص أني حميوم إيرترا قن دحر سمع بريتوري حايلتاتا بلو على مريتهم كم زلو يقتقلت أني حام نتبوغان إثيوبيا زغرب كستات جمانة سراويت إيرترا وان كوينات تقراي بحيل زحزوب مسار سمع الجرسن وسانو كومشن دوبن استوهابا بوتاتات زملكتي بمواليا أسمرات ملس قدام استرابي نزب زملكتا بزهاو ملس سراويت إيرترا بتبحق استوهابو قزاتات كم زلو بمقلاز استتحاز كبابيتات إثيوبيا انتلي زاد صاراكال بمقام كمرمرو مخانو مس وكل تزب تقراي أبدي سابا أبسترحب الوان تزاريبو نيريو أمباسادر دينا مفتي أبزغنا مرو حبريتا هورن ريفيو أبزرق بحث صحف وتدرات إيرترا بلا مريت إثيوبيا كم زركبون كمون منقست إيرترا عطوات جلتات يدقف كم زلون يخصص تا أمباسادر بريزيدنت إيرترا أنصار منقست إثيوبيا زغام عطوات كاب مدقاف كوطب محبر سب عالم تصاطك قبرلون صويعم بزعبا منت نايتون بريزيدنت إيرترا يدقفهم يزبلهم عطوات جلتات بزملكت كاب بي بي سي استحتت أمباسادر دينا نساتهم يفلت يوم بمال كلتين هاجرات سلام طرح كم زدلين تزاربهم كلتين هاجرات زدلين سلام كبارن حبر كامن بارنيو كاب زوت عايز فتسام مدفاقنا وقن قجتن يزمرح
ኣብ ምብራቕ ኣፍሪካ ሰላም ምፍጣር ንህዝብታት ክልቴን ሃገራት ኣገዳሲ እዮም እቲ ኣምባሳደር ኣብ ተመሳሳሊ ጽሑፍ መንግስቲ ኤርትራ ላዕለዋይ ግዛታት ኢትዮጵያ ተቋፂሩ ክነብር ኣይኽእልን ክብል ጽሒፎም ዲና ሙፍቲ ሰራዊት ኤርትራ ካብ ላዕለዋይ ግዛታት ኢትዮጵያ ንምውፃእ እንታይ ክግበር ኣለዎ ተባሂሉ ምስ ተሓተተ ድማ እቲ ኩነታት ንማንም ዝጠቅም ኣይኮነን ኢሎም ሕዚ ዘድሊ ኩሉ ሰብ ህዲ ኢሉ ብሰላማዊ መንገዲ ክፍታሕ ምግባር እዩ ከምኡ እንተዘይኮይኑ ሓይሊ ኩናት ዝቕጥዕ ጽቡቕ ኣይኮነን ንሃገር ይኹን ንህዝቢ ኣይጠቅምን እዩ በማል ኣገዳስነት ሰላም ኣስሚሩሉ ኣሎ ኣብዚ ቀረባ እዋን ኣብ መንጎ ሰበስልጣን ኢትዮጵያን ኤርትራን ደርባ ቃላት ዝረአ ዘሎ ኮይኑ ኣብ መንጎ ክልቴን ሃገራት እናተባላሸወ ዝኸይድ ዘሎ ዝምድናታት ዘመልክት እዮም ነቲ ብፕረዚደንት ኤርትራ ኢሳያስ አፈወርቂ ዝተሰምዐ ቃል ሚኒስተር ምክልኻል ኢትዮጵያ ምላሽ ሂባትሉ ነይራ አይሻ መሐመድ ብቀዳም 31 ጉንበት 2025 ምስ ኣገልግሎት ዜና ኢትዮጵያ ኣብ ዝገበረቶ ቃለ መሕተት ሃገር ኢልካ ንኽፅውዕን ዘጸግማ ሃገራት ብዛዕባ ኢትዮጵያ ክንዲ ዝኽዛረባ ምፍታንን ዝተለመደ ባህር ምዃኑ ንፈልጥ ኢና ክትብል ናብ ኤርትራ ዘነጻጸረ ዝመስል ምላሽ ሂባ ሚኒስተር ዜና ኤርትራ በወገኑ ኢትዮጵያ ብልቓሕ ዓለም ለኻዊ ማዕኸን ገንዘብን ንድኻታት ሃገራት ዝግበር ድጎማንያ ትነብር ክብል ቀጥታዊ መልሲ ሂቡ እዮም ኣብዚ እዋን እዚ ናይ ሰልፊ ብልጽግና ደገፍትን ዘለፍቲ ዝኾኑ ናይ ኤርትራን ኩሉ ኤርትራውን ኣብ ምኽፋት ጸሚዶም ኣለዉ ይብል ሚኒስተር የማነ ኣብ ኤክስ ዘውፅኦ መግለጺ ኣምባሳደር ዲና መንጎ ክልቴን ሃገራት ወጥሪ ፈጢሩ ዘሎ ምክሳስ ስዒቡ ስጋትን ኣብ ባይታ ናብ ኩናት ከብጽሕ ዝኽእል ምንቅስቓሳትን ኣሎ ድዩ ዝብል ሕቶ ብቐጥታ መልሲ ኣይሃበሎን እንተኾነ ኩናት ከም ዘይደሊ ገሊጹ ኣሎ ንዘመናት ርኢናዮ ኢና ፈቲንናዮ ኢና ድሓር ከዓ ኩናት ነዞባ ዕናዊ ፕሮፓጋንዳዊ ይኹን ወታደራዊ ኩናት ኣየድልን ኢሉ ኣሎ ብኻልእ ሓበሬታ ሰማይ ሚድያ ኣሜሪካ ንኤርትራ ዝሓውሳ ሓድሽ እገዳም ቢራም ዶናልድ ትራምፕ ንሓደጋታት ሃገራዊ ድሕነት ብምጥቃስ ካብ 12 ሃገራት ናብ ኣሜሪካ ንዝገሹ እገዳ ከም ዘንበረ ዋይት ሃውስ ይሓቢሩ ዘሎ እቲ ፕሬዝደንት ሓቀኛ ምሕያሻት እንትተራዩ ከምኡውን ኣብዚ ኣብ መላእ ዓለም ሓደሽቲ ጸገማት ዝረኣዩሉ ዘለዋን ተወሰኽቲ ሃገራት ክውስኻን ነቲ ዝርዝር ክኽለስን ከም ዝኽእል ገሊጹ ኣሎ ትራምፕ ናብ ዝተወሰነ ሃገራት ዝነጻጸረ እገዳ መገሻ ከነብር እዚ ንኻልኣይ ግዜ እዩ ንሱ ኣብ ቀዳማይ ዕብረ ስልጣኑ ማለት እውን ኣብ 2017 እውን ተመሳሳሊ ትእዛዝ ፈሪሙ ነይሩ ትራምፕ ንዜጋታት 12 ሃገራት ናብ ኣሜሪካ ከይጓዓዙ ዝእግድ ሓድሽ ኣዋጅ ዝፈረመ ኮይኑ እተን ሃገራት ኤርትራ ሱዳን ሶማልያ የመን ሊብያ ኣፍጋኒስታን ማይናማር ቻድ ዲሞክራሲያዊት ሪፐብሊክ ኮንጎ ኢኳቶሪያል ጊኒ ሃይትን ኢራንን እየን ዜጋታትን ብኸፊል ናይ መገሻ ገደብ ዘጋጥመን ተወሰኽቲ 7 ሃገራት ድማ ብሩንዲ ኩባ ላኦስ ሴራሊዮን ቶጎ ቱርክሜኒስታንን ቬንዙዌላን እየን እቲ እገዳ ካብ ሰነ ዝጅምር እዮም ቅድሚ 8 ዓመት ተመሳሳሊ ስጉምቲ ሃንደበት ምስ ተወሰደ ኣብ መላ ሃገር ኣብ ዝርከቡ መዕርፎ ነፈርቲ ህውከት ተኸቲሉ እምበር ዝፍለጥ ኮይኖም እዚ ናይ ሕዛ ቀዲሙ ውሕድ መዓልትታት ዕድል ሂብሎ ዋይት ሃውስ እዚ ስጉምቲ እዚ ንኣሜሪካውያን ሓደገኛታት ካብ ዝኾኑ ወጻእተኛታት ክከላኸለሎም እዩ ኢላላ ትራምፕ ኣብ መርበብ ሓበሬታት ትሩዝ ሶሻል ኣብ ዝለጠፎ ቪድዮ ታብ ቀረባዋን ኣብ ኮሎራዶ ዝተፈጸመ መጥቃዕቲ ግብረ ሽበራ ነቲ ብግቡእ ዘይተመርመሩ ወጻእተኛታት ዜጋታት ዘስዕብዎ ከቢድ ሓደጋታት ከም ዘጉልህ ገሊጹሎም ብሰንበት ኣብ ኮሎራዶ ሓደ ሰብኣይ ጆሆን ዝተተሓዙ እስራኤላውያን ንምድጋፍ ኣብ ዝተኣከቡ ሰባት መጥቃዕቲ ብምፍጻሙ 12 ሰባት ቆሲሎም እዮም እቲ መጥቃዕቲ ፈጺሙ ተባሂሉ ዝተቐሰ ሰብ ግብጻዊ ምዃኑ ተፈሊጡሎ ሕጋዊ ብድሆታት ከጋጥም ትጽቢት ዝግበረሉ ዳሕርዋይ ትእዛዝ ትራምፕ ካብ ውሽጢ ሃገርን ወጻእን ቁልጡፍ ግብረ መልሲ ረኺቡሎም ሶማልያ ዝኾነ ይኹን ጉዳይ ጸጥታ ንምፍታሕ ምስ ኣሜሪካ ክትሰርሕ ቃላት ያላ ኣምባሳደር ሶማልያ ኣብ ኣሜሪካ ዳሂር ሓሰን ኣብዲ ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ሃገሮም ምስ ኣሜሪካ ንዝጸንሐ ርክብ ኣኽቢራ ከም እትርእዮ ገሊጻ ሚኒስተር ውሽጣዊ ጉዳያት ቬንዙዌላ ዲዮስዳዶ ካቤሎ ኣብ ኣሜሪካ ምህላው ንቬንዙዌላውያን ጥራሕ ዘይኮነስ ንዝኾነ ሰብ ዓብዪ ሓደጋ ይክብል ኣጠንቂቖሎም ኣባላት ሰልፊ ዲሞክራትስ ነቲ ስጉምቲ ንምኹናን ተቐላጢፎም እዮም ፕራሚላ ጃያፓል ዝተባሃለት ኣባል ኮንግረስ ዲሞክራት ካብ ዋሽንግተን ኣብ ማሕበራዊ መራኸቢታት ኣብ ዘርጋሕቶ ጽሑፍ እዚ ካብቲ ትራምፕ ኣብ ቀዳማይ እብርኡ ንኣስላም ዘካየዶ እገዳ ብዝያዳ ኣብ ዓለማዊ መድረኽ ክንጽለና ጥራሕ ኢሉ ኣላ ካሊ ዲሞክራት ኣባል ኮንግረስ ዶን ቬየር ትራምፕ ንኣተሓሳስባ ናይቶም ንኣሜሪካ ዝመስረቱ ጠሊሙ ይብል ትራምፕ ኣብ 2017 ንመጀመርታ ጊዜኡ እገዳ መገሻ ክግበር ኣዚዙሎም ኢራን ሊብያን ሶማልያን ድማ ገለ ካብተን ዒላማ ናይ ትእዛዝ መንባራን ኣይርስዓን ነቲ ዝተወሰደ ስጉምቲ ንኣፌቶም ዘስምዑ ድማ እገዳ ኣስላም ክብሉ ገሊፆም ኣሎ ምክንያቱ ካብተን ዝተኣገዳ 7 ሃገራት ዝበዝሓ እስላማውያን ስለ ዝነበራ ዋይት ሃውስ ነቲ ፖሊስ ብምምሕያሽ ክልተ እስላማውያን ዘይኮነ ሃገራት ሰሜን ኮርያን ቬንዙዌላን ወሲኹ ኣብ 2018 ድማ ብላዕለዋይ ቤት ፍርዲ ተቐባልነት ረኺቦም ንትራምፕ ተኪኡ ዝመፀ ፕሬዚደንት ጆ ባይደን ነቲ እገዳ ደገል ኣብ ሃገራዊ ሕልናና ብምባል ኣብ 2021 ሰሪዝዎ እዩ
ፑቲን ንመጥቃዕቲ ድሮን ዩክሬን ሕነ ክፈድ ምዃኑ ትራምፕ አጠንቂቖም ዩክሬን ኣብ ልዕሊ ሚሳይላት ጻዕነት መርከብ ሩስያ ኣብ ማእኸል ባሕሪ ደብዳብ ድሕሪ ምክያዳ ፑቲን ሕነ ክፈድ ግድን ብምባል ትራምፕ እዩ አጠንቂቑ ዘሎ ትራምፕ ድሕሪ መጥቃዕቲ ምስ ፑቲን ብቴሌፎን ድሕሪ ምዝረራቡ ፑቲን ነቲ ኣብ ልዕሊ ሚሳይላት ዝጻዕነት መርከብ ዝተፈጸመ መጥቃዕቲ ተሪር ግብረ መልሲ ክህበሉ ምዃኑ ይሓቢሩ ኢሎም ሰመዝ ሩስያ ብረቡዕ ምሸት ነቲ ትራምፕ ዝበሉ ሓቂ እኳ እንተዘይበሉ ወታደራዊ ግብረ መልሲ ምሃብ ግን ከም ቀንዲ ኣማራፂ ከም ዝወስዱ ሓቢሮም ኣለዎም ትራምፕ ምስ ፑቲን ንልዕሊ ሓደ ሰዓት ድሕሪ ምዝረራቡ ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ብዘካፈሉ ጽሑፍ إذا منغو روسيا يوكرين انقطبتها وسلام كم زي خلقاليتهم بمنغست روسيا تونن مع خنزينا RIA نوباستي بوتين ترامب يوكرين نت زكاية زتن مزراق تسرح كم زلام حبارو أقالي حلا بتوساخي روسيا منغست يوكرين ناو قبرش براو قجل كم ستغيرتها مع خنزينا يقليت زلام مرحت أمريكان روسيا يوكرين بحد سنة قبل على مسايلات زعنت وتدراويت مركب روسيا متقعت الدرون دحر مكيادوميو بتليفون تزراريبهم ترامب بوغانو يوكرين عادي ما بزعبات متقعتن أمريكاون كم زي حبرتا قليتلهم منيسر اندسترا وطنات يوكرين روب ساك مس راديو فور وورلد تونايت تابز قورق على محتت روسيا بالعلي يوكرين كبير متقعتي مسايلن درون مسفتزمت أمريكا بالعلي روسيا زيادة قدان تغطن كتكبر تثبيت كم زنبرم حبيرم أبز حلف سامون ترامب ن بوتين ناكل تسمون نايمود داتا متنقاطها جيزة زعمت اللو مسيلو نيريوم بوتين نتمس يوكرين زكاية زلزات سلام كم مشمت جيزة يتكمل مهلاو أمريكان ترقا جيزة أمريكا بالعلي روسيا زلوات تمام تاك غير مخانيو أفراري حنيرم ترامب بعسران شدشان قنبت روسيا بالعلي يوكرين متقعت بمفتزام عسرتات سلمان سوات مسكتلت إذ السب مالتون بوتين تقلليو بحاوي تاوت الليل منبارو أير السعان ترامب تمالي ابتبعال زوننا تروز استسمي محبرا ميدا بزلطفو صحف ግን ብዛዕባት ፑቲን ሂቦ ዝነበረ ናክል ተሰውን መጠንቀታ ዝኾነ ነገር የተዛረበን ኣብ ተማሳለዋን ፕሬዝዳንት ዩክሬን ቮሎዲሚር ዘለንስኪ ኣብ ኤክስ ሩስያ ካብ ለካቲት 2022 ኣብ ልዕሊ ሃገሩ ወራር ካብ ትጀምር ዝፈጸመት ዕንወታት ዘርዜሮም ኣብ ዝሓለፈዋን ብዙሓት ብዝተፈላለየ ፀፍሕታት ምስ ሩስያ ተዘራሪቦም እዮም እንትኾነ ግን ዋላ ሓደ ካብኦም ሰላም ከምፅን ነዚ ኩናት ደው ከብሎና ኣይከኣለን ኢሉ ጽሒፎም ኣስዒቡ ዓለም ኣብ ልዕሊ ፑቲን ድኹም ግብረ መልሲ ትብ እንተኾይና ንሱ عالم نتكباراتون زي مرأي عين عميتا كم زلا غير يزور دويلوم بربع مكتل قدام مسترن لعلوي حلاف بيت صحفة بريزيدنت سنزر كبوم لعلو تحلفت يوكرين تخينات دو زبللو قواب نمزتاي مس سين سرات أمريكا نمزتاي واشنطن يوم نيرام لعلوي حلاف بيت صحفة بريزيدنت يوكرين أندر يرماك هاب محبراو ميديا بزرق حصحف اتي لعلوي لوخ يوكرين حاجز مكل خال مركبن تابايتا زلخنتات نمزتاين كومودما تقدم حزز تفرمد داغ مهنصت يوكرين زوعل مولا كجمرن قبل على روسيا قدا كبرن نمزتاي كم زعلم وفليتهم قدم بلن كلتين اغرات اب اسطنبول بمزتاي اسرات كوينات كلو اوط ازخلن سمع كم زفرما يذكر توم اب اسطنبول استرخبو تزاتيتي يوكرين روسيا نتي بيوكرينن دغفتا زخون معرباوين هاغراتن زغربا قصبتاو مقراس تخص زبل امامه كم زيتقبلتونا فليتهم يوم روساوين تزاتي تابقل جنبارات راح نوسنات معلتات مقراس تخسك جبر كم زخال يوم مفليتهم بزعبا يونت جنبارات مخانم جنزر زراوي حابرتا هابون دونالد ترامب قدم بيلو خلتين هاجرات اب بايتا خويناتنا كايدا اب تزاتا جنرويم عباله يرام هلاويو قليتو نيروم كبراتنا بيتسب سماي ميديا نسات زيز تواددوانا وحبرتا عربنا زازمنا نشانلنا لايك شير سبسكرايب مقوار بيتسب سماي ميديا خونو بروح قزة مننا